هو الاشكال. حنا خصنا حكام اللي كيخدموا على التاريخ ديالهم. حكم اللي كيجي تيحكم واحد المقابلة وعنده مستقبل باقي jeune، تيبني مستقبله، كيبني الاسم ديالو، كيبني. راه هذا النوع ديال الحكام اللي بغينا حنا. اما حكم مغمور ما تيعرفوا بوبي، ما تيعرفوش مو، ما كتعرفوش واش حكم، تيجيبوه لنا هنا تيحكم لنا الماتش. هو ما عندوش مشكل يبيع الماتش وكذا ويمشي بحاله، تيبيع الماتش بخنشه ديال الفلوس وكيطير، ما تيهمو لا مستقبل ديالو لا تاريخه لا والو. ماشي بحال بالقوله مثلا كان المغاربة اللي تيبنيو المستقبل، شكرا، اللي كيبنيو المستقبل ديالهم، يخافوا على مستقبلهم. هذا النوع اللي بغينا حنا يحكموا لنا المقابلات. شكرا فاتي. اما واحد كما قلت لكم ما تيعرفوا حتى واحد شنو، راه c'est normal غيشدوه في الدورة يديروا له 100 درهم في جيبو يبيعك يدخل.